ابتك نحو مكان تحصن نفسك. اللهم اني اعوذ بك من ساعة السوء ويوم السوء وليلة السوء وصديق السوء وجار السوء وذو الوجهين وذو اللسانين، واعوذ بك من ابليس وذريته وشياطينه، واعوذ بك من الحديد والحريق والطريق وساعة الغفلة يا حي يا قيوم. مالكم في الطويلة. كلموني شباب يقولون يا ابو غازي انت رحت، ينطبق عليك بيت الشاعر اللي يقول البر دجته والبحر رحت يمه، الزابية يشيلنا ويودينا ويجيبنا. خلونا نكمل طريقنا ولاكم في الطويلة. بسم الله على بركة الله. تمشي غير حزام الامان رابطه، منها تسلم ومنها حماية لك بعد الله سبحانه وتعالى اذا قدر شيء ولا شيء ولا. بالخير يا رجال، وشلونكم؟ سمعت انكم طالبيني بحق، ها جيتكم. طالبينك بحقوق، جاب حق واحد وبس. الله جاب الساعة مبروك اللي جابك. لا هي اليوم من الحوش هذا غير متصافين ان شاء الله. والله انت تروح لهرسك وبوسنا وهذه تمشي ولا تاخذني. موسكو. رحت لموسكو ما رحت لهرسك. ودنا الهرسك ولا استك وضيع اسمها. ودناها اليوم تودينا والله تودينا. يا ابو ترف رايحين. يا ابو ترف انا والله اني ما ادلها ولا اعرف لها، ما غير رايحين عساسه ولا تصلح لكم. يا ولد مشنا مشنا. وين تبون؟ على حلاوة ودنا نحلم. لو نروح جنب النظرة يا ولد، لو نجينا في طعس ونتهرج ونسولف. الحين انتم اللي مقومين عيال عمي سعود علي ولا عيال عمي سعود اللي مقومينكم؟ انا مشينا بلد خاشرين كلنا يا ولد. نباك نبى موسكا السعودية هون دورها لنا نحطنا فيها. حنا في موسكا السعودية. ها بس ودنا هني لا ما بعوز سلطان موسكا السعودية. صبرنا منهم السنة والسنة احنا بالعشرة هرنا مع الباب هذا. تو انا كشتكم بر؟ ايه. لا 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 بر لا، وش اللي بر؟ بر طلعت علينا السنة والسنة كل ما جيتنا بر انت اللي يبى البر. احنا ما ندري شغل بس شغل ودنا زحلاقه فيها مويه. نحرق معه عز الله ناجح مع القيضه. ابى اعبي لك جوابيه لا جابه فيها خضار انا دبلت تبديني. لا انا بزحلاقه مع برميل في ماء. القراد عن يسير خله. تعوذ من الشيطان الطلب ولا يشرب. يا ولد اقول له بنروح على الموترين يقول لا نبي تحشر موتر واحد. شوف الراي ان نروح موتر واحد عشان السوالف والمردد على الهرجة. لا بنروح موترين، لا قدر الله يجي شيء، يجي ظرف، يجي يصير علينا شيء، الموتر الثاني فيه موتر واحد ما بروح. هذا مجهز اعصابه قدام هذا حتى لا اخذ هناك قال عندي ناس وجعان بعود هو ناخذ بالاسباب. لا بنروح موترين بالاسباب جهزها. لا بنروح موترين، لا قدر الله لو يصير شيء الموتر الثاني فيه. شوف هذا موتر واحد على الخط رحنا موتر واحد. والله تجي العافية يا ريجي يا ريجي الحين وين نروح نصرف المواتر كلها تتاكلنا. موتر واحد هذا يشرب هذا يشرب شرب خضيره. مع الشيخ. ايه مع الشيخ. شبت السرق وقامت كانها. قلت لك على الشوك الشيخ. تروحوني تجبروا بالله. يا ولد رحت على موترين بلاتينيه معك. ايه. هذا حلو بنان صر. سق يا ابو ترف. يلا غريبة منكم يا عيال عم سعود تروحون من اول حافظين مصلحتكم والدوجه مالكم فيها لزوم. نروح بس نروح لبعرنا ما نبغى الخسائر والدوجه لزوم، وبعدين ابوي تعبان في الرياض وبعرنا دجت ما عندها. انا اصلا خبرنا الدوجه ما لنا فيها لزوم. شبعنا من التمشيات والدوجه. يجينا عمرنا كلنا ما معنا غير مفاتيح التبن الحين وش ندوجي؟ والله؟ إيه طيب الرجل اللي انتم بتقولوا لهم نبي نتمشى ودونا. بني عمنا ليش؟ ما عليهم. خليهم بعدين والله يجوا عند البيت شكل وديهم برا يبي عيون انا قالوا ما انا بني عمنا نقدر. يا جونا كان اللي اخذ منك لو بلاش. والله؟ ما عليك. انا ما اقدر اضحك على الرجل. ما عليك. لا لا احنا نروح. ما نروح، الزلم عندي ما عليك. يا ولد نقاده في وجهي. شغله ممتاز. انا دج يا رجال ابوي طايح في الرياض معه. انا اللي خليتك تحط حلال؟ واليوم رتبوك الله يشفيك. نبي نوصل حلال ونوصل ابوي. ايه بس لا تطري لهم شيء من المشاعر. بعيد وديك بعيد. احول الله احول. يا اخوي بصايرهم شيطانية. كذا. والله انا ما مرها واني لعود منه، ثم انا دابلتني باعرنا ما مريتك خلا بعرك الا بمرها. هذا صحيح، انا شايف الشيء لما خاطر وياه سمع. الشيطان انت يوم انك شايلينك معانا اجلس. ما نبى هالسنة والحسن. سنة احنا ناكل في عشيات هذه، بمرة مطاعم وكافيهات الزينة ناكل فيها، ازين من عشك. والله ما مرة تعود منه. سنة احنا ناكل في عشيات هذه، بمرة مطاعم وكافيهات الزينة ناكل فيها، ازين من عشك. والله ما مرة تعود منه. انا خابرك لحيت. يا ولد لا تجي مرة يديره غير نياكم. نبى نتشاور قدام نضرب الراي بالراي، ماش مشكلة ماش مشكلة. تجزيه يا ابو غازي على الحرام اللي خلينا نقضي على فلان الواحد ما يدري كنت علامة. زين لا خلاص ما مرة لا ما مرة. روح انا حولي مرة لا حولي دبر الدجق معنا الطبلون. الحين يا ريجي احنا بعفيف عفيف دار الرجال موسعين الطعون. عفيف وخط السيل لف دركسون يتعبني، ما غير اعشق واحد وارد اثنين، ما في مساعد يساعدني. عشا بكوفي كوفي ما في عشا كوفي يا ولد والله معي قيلون. يا ولد قيلون باسرع يجيك وانت عمرك ما وصلت 30. نبى قدام العشاء قدام. ليش ما ما الحين حقت العودة قيلون، لا تحط ملح لا تحط يا نبى مطعم لو في ضغط. لا ناكل منه. والله ما تذوق في المطاعم اني لا يمكن ان نرجع. ارواحنا كنا بخريم ناكل القطيه ما عندنا. الله يجعلك تشبع منه. هذا شفت هذا شفت والله ذا اللي بصرف نفسه جالس ما يتحرك. يا ريجي اخرتونا بالجدال هذا ما احنا رايحين، انتم ماشيين رحله. اي هالعزب دابا تبودنا خلينا نروح كوفيه خلينا نروح البوفيه. نبى نضبط لنا هاك الكبسه اللي غايب شيطانها. انت تدور البصل؟ البصل؟ ايه عند الله سمعي. اليابان الكشت اول ما يبون مطاعم عطهم كيسات بصل الحين ينفليلي خليه يقطع. انا والله عيوني تعبانة. انا شلون قهوة عندي اكلوها ابيض. رز ابيض؟ اكلوا من هذا يا ريجيل. ها الحين فيها حساسية فيها. هذا الله تقول اكل من هذا. تتحمس انت تتحمس. حمس واطبخ ولا لو تنفق. احنا في كشته ما فيها ما عليك مني. يا ريجيل احنا ما احنا فاضيين للهواش هذا ومجادلكم من يوم مشانا من الحجاز. انا باكل حبحب ماشي شوية اكل 500 كيلو يقول كل من هذا. كم من هذا انت ما بحنا ناكل من هذا. انا بروح المطعم. كم مرات كلب صار اقطع لك كلب مزرعة ما شاء الله تبارك الرحمن. جاز العيد بلي حنا والله ما معك غير عزبه هذه الليلة. ما معك غير يا محمد ما بقي كثر ما راح، لابد من عقب القساوات لي، هذه حياة أهل العنا جهد وكفاح، صبرا على دورة عجف السنين، يقزرون الوقت مسرى ومسراح، مرة بكسب ومرة مفلسين، من قالها الله في المقابل ترتاح، تاخذ فناجيل الشهد باليمين، يشوق غير ولا المجاديل الافاح، يا مسندي فالازمه يا عوين. شايف مسخر اخذ واروح اسلم عليه ويروح يراجع كل يومين، يروح يراجع في المستشفى ويرجع. يوم اني جيت مع الشارع الظهر بسلم على العود قدامي يروح يراجع. لا والله لو ورع معارضني وبنشدعنا العود ترى فيه ولا تعال تعال ورع تعال، ويجيني يمشي. السلام عليكم عود فيه؟ قال فيه. تت ولد من؟ قال انا ولد فلان. لا والله العظيم ان شنو كبار الورع. ثنايا. ايه ثنايا وضروس كبار. قلت شنو كل شيء كبار؟ ايوه. قال خلقة ربي. هو الصادق. قلت انا قدامها باسبوعين واروعك. لا يا ابن الحلال قدامها باسبوعين انا مركب السنون تركيبه وحاطين لي تطلع وترجع، هذه ما بقت لين تخلص الدائمة. قلت شنو كيف هذه كبار؟ قال هذه خلقة ربي. قلت تبي اعطيك من سنوني؟ قال لي. وانا اتدخل يدي وانا جرجع، هذه ما بقت لين تخلص الدائمة. قلت شنو كيف هذه كبار؟ قال هذه خلقة ربي. قلت تبي اعطيك من سنوني؟ قال لي. وانا اتدخل يدي وانا جر واحد وانا اعطيه. قلت هاك يوم قلت هاك وهي مرج الشارع طويل وانا تل الموتر ولا اخطب على لا جيت من قدام. قلت تعال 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 امشي امشي وهي يجيني. قلت تبغى واحد ثاني؟ قال دي طلع واحد ثاني. وانا هي اثنين جنب بعض وانا جر الثاني وانا اعطيك اعوذ بالله ويحط رجله. وانا تل الموتر لحقت على راس الشارع. قالت امانه ما تلمسني، امانه ما تلمسني، طلع هذا طلع هذا طلع هذا. قلت والله ماني بطلع، تعال تعال طقني العودة بسلم عليه. انا اخذ على الحرام على الحرام ولا ارجع حتى معك. انت على الحرام يا ابن هذا كانها الظاهر تحلم بشارع قدام. والله لا قلع سنونك وطرت في الشارع.